Bonsoir tout le monde. On se retrouve pour la résolution d'un examen final. Donc, examen final ديال العام اللي فات. J'espère que هادشي اللي مكتوب هنا يكون هو exactement l'énoncé اللي كان في l'examen parce que مبغيناش نخدمو شي حاجة اللي تكون خاطئة. دونك هذا كان ان بي دي اف كانت لحش واحد البنت وكان عندي سي فري كان عندي قبل مي كانت لحش واحد البنت في الجروب. هاد ليكزامان غادي ندير ليه اون كوريكسيون اكريت يعني بالورقه والستيلو غادي نحطو في نديرو سو فورم بي دي اف وغادي نحطو في لو درايف داكوغ مع لو فيشي اللي فيه لي زيكزامان اللي كنصح انا اللي خدم انا وصحتهم انا. دونك الان جو بونس كاينين شي 5 حتى 6 ديال لي زيكزامان مصحين بيان سور بلينونسي ديالهم داكوغ. دونك هاد ليكزامان غادي نحاول نديرو في فيديو وحده يعني الماكسيموم واحد 5 نحاول ما نفوتش 25 دقيقه ولا 20 دقيقه كاع. وما غاديش نخدمو في ان دي او غادي نخليه حتى الاخر. غادي نخدمو في ان اديتور دو تكست عادي. علاش؟ باش حيت بحال نكتب بيدي باش نيفيتي داك لوطو داك حيت كي اوتو كومبليتي ليك ليديتور. هذا الاي كي اوتو كومبليتي كيقول لك شنو خاصك تامبورتي. هذا حنا بيان سور ما غاديش نامبورتي داكشي كامل اللي خاص. انا غادي نحاول نامبورتي داكشي كامل اللي خاص سينون غيكون صعب انني نخدم في اكليبس ولا في نيت بينز باسكو فو سافي توس كو اكليبس نيت بينز انت كتكتب هو كيسطر لك بالحمر كتكتب كيسطر لك بالحمر كتكتب كيسطر لك بالحمر. دونك انا ما غادي يسطر ليا لا والو حتى نسالي وغندير كوبي كولي وغنشوف واش خطات ولا لا. دونك هذا سي ان ديفي بور موا بور لا بروميير فوا غادي نكتب شي حاجه في سوبليم تكست في ان اديتور عادي. دونك نبداو على بركه الله. دونك ليكزامان فينال جافا. دونك ليكزامان ديال العام اللي فات هادشي كامل كاين عندكم في الدرايف ان شاء الله وفي لو جروب. Donc public class commande implements comparable commande private string code private int quantité. Donc c'est une classe qui implémente une commande عندها واحد le code هو un code de produit غيكون un code de produit. la quantité هي la quantité commandée ديال هاد le produit هذا de code donné. Donc public commande string code int quantité il faut définir le constructeur après get code get quantité equals suivant le code compare suivant le code. Donc غادي نطابي هادشي بيان سور راه نتوما كاملين غتعرفوا طابيو هادشي. دونك شنو غادي نيمبورتي هنايا غادي نخدم بسترينغ دونك ماشي مشكل جافا لانغ ايكوالز ماشي مشكل كومباراتور. دونك جو بونس ما محتاجش نامبليمونتي شي حاجه يمكن غادي هاد كومبارابل ما عرفتش غادي نامبليمونتي واش غادي نامبورتيها ولا لا كتكون ديجا يمكن ما كتامبورتاش. دونك اون فيغ بابليك غيكون واحد الباكيج هنايا باكيج غادي نسمي الباكيج شنو سميتو في اي دي او باكيج سميتو تيست. دونك باكيج تيست ندير واحد public class commande qui implement comparable ديال commande. هنا ماشي كي اوتو كومبليتي دونك ماشي كي اوتو كومبليتي مي هاد ليديتور il est un peu intelligent. هاد سوبليم تكست الا كتب شي بابليك ولا كوم يكتب شي مثلا كوموند غادي دير سي غادي يخرج لك كوموند حيت ديجا كتبتيها يقدر يبروبوزي عليك تكتبها عاوتاني نيشان. ولكن ما كي اوتوش كومبليتي ما درتش بوين ما غاديش يعطيني داكشي اللي من بعد. دونك عندي برايفت سترينغ اللي هو لو كود عندي واحد لو شون اخر بريفي اللي هو اون كونتيتي un constructeur donc public commande string code int quantité غادي ندير bien sûr affectation هادية this point code reçoit code this point quantité est égal à quantité. après غادي خصني ندير الجيترز هاد الجيتر وهاد السيتر. دونك ندير لي جيترز بيان سور غادي ندير دونك public string get code return code public int get. راه اللي كنا خدامين في داك الاخر في لي دي او ميم لي هادو لي جيترز ولا سيترز سون جينيري اوتوماتيكمون. كاين انا نوريكم كيفاش ديروا كديروا بوطون دغوا كديروا واحد الحاجه اللي هي صغيره
كتمشيو لواحد البلاصه وكيدير لك شحال كان عندك 100 شون كيدير لك الكيتشر زوج ليتر ديالهم كيكتبهم هو نيشان. دونك كلشي راه كيفيه راكورسي حتى حاجه ما كتقدرش تكملها انت من يديك. دونك انا جو في redéfinir equals اللي كاينه في لا كلاس اوبجيكت. تاخذ واحد لوبجيكت او دونك كتقول لي if o est égal à nul return false. هاد ريتيرن اللي ديما كنكتبها مقلوبه هي دونك الا كان او اللي كانت لا كلاس ديال او ديفيرونت دو لا كلاس ديال لانستانس كورونت يعني هي كوموند غادي نغيتورني عاوتاني false. سينو غادي نكومباري لي كود. دونك باش نكومباري لي كود نيشان ندير هنا واحد كوموند ندير لو كاست ديال او نكاستيه غندير بوين كود بوين ايكوالز لو كود اللي عندي انا. دونك هادي لا ديفينيسيون درنا بحال هادشي بليزيور فوا. دونك كومبير شو override دونك غيكون public int compare شو croyez-moi بليد دي فوا على ما هادشي راه كيكون سهل كيكون بالزربه. انا ملي كنكتب بيدي كنكتب بالزربه على شنو كنطابي يمكن كاع مثلا كود بوين كومبير شو سي بوين كود. دونك ما كنشرح والو دابا حيت هادشي ساهل داكوغ ما فيش شي حاجه اللي هي كومبليكي. دونك هاد سو سون دي كادو هادو كاملين. جيسبر حتى واحد فيهم ما حتى واحد فيكم ما غادي يزهق هاد لي كادو اللي عطينا البروف اللي غتحطوا بشي حاجه بحال هكذا. دونك هنايا غادي نخدموا une nouvelle classe. Donc public class registre extends linked list de commande. حاجه عادي درنا هادشي في تي دي 3 حتى ضربنا تي دي 3 تي دي 4 داكوغ. دونك جو في هنا ندير واحد باكيج غادي يكون سميتو تيست. ابري غندير لا كلاس public كلاس غتكون سميتها registre غتكون كتهيريتي من linked list. Donc une liste chaînée de commandes. Bien sûr, on a une commande et arfa parce que j'ai défini la classe commande. Donc traiter les exceptions si il y a lieu. Donc bien qu'on ait mis la exception on va traiter. Donc la première question قال لك public static void créé pré pardon public static map string double. C'est vrai قلنا غنحطوا des questions de cours mais هاد map هادي ماشي شي حاجه صعيبه دونك غادي نخدموها. public static map string double prix est égal new tree map. Donc map هي واحد لا structure de données qui représente واحد نقولوا une map هي واحد لا structure فين كنستوكيو واحد لي زوبجي suivant des clés. Donc هذا la valeur de l'objet كتكون هي هادي double هنايا لا كلي double دي ماجيسكول اللي كتبان الخطا ما يمكنش نديرو ان تيب بريميتيف هنا و string ولا هذا اللي كاتب ماشي ضروري تكون بنت اللي كاتبه بيان سور. وهاد سترينغ هذا غيكون لا كلي ديالو لا كلي ديال هذا لوبجي هنايا. دونك هادي قال لك واش l'initialisation est-elle valide. Bien sûr est-elle valide. Elle est valide bien sûr parce que عندي bien sûr هنا on n'a pas ما درناش لو تيب ديال les variables هنايا string دابل ما عاودناش هنا parce que c'est déduit du contexte. دونك يشوف هنا غادي يعرف بان هنا كاين string دابل. Après, map c'est une interface, on ne peut pas instancier une interface, donc on dirait une instance d'une classe qui implémente l'interface. On dirait trimap. Trimap est une classe qui implémente la map par les arbres bicolores, arbres binaires bicolores. Le constructeur هذا كاين عندنا un constructeur اللي هو par défaut في trimap, donc l'initialisation كامله صحيحه. و static private map ما كاين حتى شي مشكل. private static map string double. Donc سميتها prix est égal à new tree map. غادي تشوفوا كو l'initialisation صحيحه bien sûr ملي غادي نديرو في دي après قال لك public static void créer prix file f. donc يعطينا un fichier. donc à partir de ce fichier on va remplir هاد la map هادي. donc la map pour la remplir كاين la méthode اللي هي put كتاخد deux arguments. le premier argument هو la clé ديال l'élément qu'on veut stocker ou le deuxième argument ou l'élément qu'on veut stocker. Donc le premier argument répond de type string, le deuxième répond de type double. Donc on a un fichier pour chaque ligne, on a l'information string espace double. Le string correspond au code du produit, double correspond au prix unitaire du produit. Donc
سي كلير. دونك نديرو public static void créer بري. دايرهم فارقين ولا دايرهم فارقين، ما عرفتش كنهضر شي حاجه خطات كنسميها بنت، سمحوا لي. دونك خصني ندير ان سكانر باش نقرا لو فيشي. ندير سكانر input est égal à nul حيت عندي اون اكسبسيون. فين كاينه الاكسبسيون؟ كاينه في لو كونستركتور ديال سكانر. ملي غادي ندير input est égal new scanner، داك لو كونستركتور اللي كياخذ واحد لارغومون هنايا غنعطيه اف هنايا كيجينيري اون اكسبسيون. دونك الاكسبسيون ندير لها كاتش. نقدر نكتب هنايا فايل، نقدر نكتب فايل not found exception نقدر نكتب exception دونك ماشي مشكل هادي. دونك return هادي نكتب system out system point exit واحد. داكوغ. دونك ابخي ملي غادي نقراو بيان سور غادي ندير input point close وما بين هادو غادي ندير لو تريتمون. دونك while input point has next ما حد كاينين داليني اليغ ولا ديمو اليغ غادي نستوكي في لا ماب. غندير بري بوين بوت. دونك بوت خصنا نعطيها دو زارغومون. لو بروميير ارغومون غيكون ان سترينغ. دونك هو فين كاين داك سترينغ هو لا بروميير كومبوزون ديال لا لين. دونك فين كاين input بوين next. داكوغ. دوزيام كومبوزونت كاين ان خصنا نعطيها ان دبل هو اللي كاين في دوزيام كومبوزونت. دونك غندير ديريكتومون input بوين next دبل. ما كاين لا كاست الاول هنايا باسكو نيشان الاولاني فات ان سترينغ الثاني ات ان دبل في لو فيشي ديالي. دونك ديريكتومون غادي ندير هاد الخدمه هادي. دونك بري بوين بوت جو بونس هادشي صحيح. ابري غندير public void. خصني ندير اون ميثود كريي. داكوغ. هنا créer un registre à partir de f contenant par ligne une information string int. donc d'abord المره يكون le produit quantité و je vais construire un registre à partir du fichier. donc سمحوا لي غادي ندير شويه ديال الغش هنايا حيت ستاتيك فايل اف غتكون كريي هنا ما تكونش كريي بري تاخذ نفس الحاجه هنايا. دونك هنايا شنو غادي ندير بلاصه ما غادي نعمر بري غادي ندير اد ديال اش اد هي اد ديال لينكد ليست باسكو ريجستر سي اون ليست ثاني. دونك ندير اد. دونك اد خصني نعطيها اون كوموند. دونك نيو كوموند عندي ان كونستركتور دو كوموند كياخذ دو زارغومون. لو بروميير est un string اللي هو لا بروميير كومبوزون ديال لا لين. الدوزيام ارغومون هو ان انشي اللي هو الدوزيام كومبوزون ديال لا لين. دونك غادي ندير هنايا input point next اخرى input point next int. جوسكا بريزون هادشي كامل دابا شي حاجه اللي هي بازيك تدارت بحالها بزاف د المرات. ما جوج درنا بحالها من غير لا ماب شي حاجه جديده. ولكن انا لاحظتو كاين بوت اللي خصنا نعرفو الماب شنو هي. دونك ابري قال لك public int quantité. هاد quantité هادي هي une méthode qui calcule pour un produit donné par son code la somme des quantités de toutes les commandes concernant ce produit. donc عندي بزاف ديال les commandes. il se peut que بزاف ديال les commandes concernent le même produit. donc on a commandé le produit plusieurs fois. donc كاين بزاف ديال les quantités. donc هذوك les quantités كاملين ديال les commandes كاملين qui concernent un produit donné par son code غادي نجمعوا هذوك les quantités وغادي نريتورنيهم comme valeur. donc public int qts. donc يعطيني le code ديال السيد ديال le produit. غادي ندير واحد int s est égal à 0 s pour somme. donc غادي نريتورني s في الاخر. donc وفي الوسط غندير لو تريتمون. donc شنو غادي ندير je vais parcourir la liste pour chaque commande qui correspond au produit اللي هو اللي عنده le code ديالو هو code. je vais ajouter la quantité ou la quantité de la commande la s. donc pour chaque commande c'est dans le registre. donc il a كانت c point. donc il a شو الكوموند غنلقاو عندي واحد get code. d'accord if c point get code point equals code اللي عطانا هو. donc الا كان كيساوي لو كود ديال لا كوموند كان كيساوي لو كود دوني كوم ارغومون. donc f غتزاد عليها c point get كاينه get quantité حتى هي غادي على لا كونتيتي. دونك هادي get quantité. دونك نردوا البال خطات انا كنرتكبهم بزاف. get code و get quantité ce sont des méthodes. donc نديروا لي بارونتيز هنا return s. donc c'est tout. هاو لو طرافاي دابا غادي مزيان. حنا وصلنا للبي بي سي. دونك بي بي سي شنو كدير؟ قال لك كالكول شنو كدير كود
du produit le plus commandé. Donc PPC c'est le code du produit le plus commandé. D'accord? On va utiliser la méthode de collections اللي هي public static max اللي كتعطيها une collection هنا وكتعطيها واحد الكومباراتور كتعطيك le maximum ديال la collection suivant l'ordre défini par le comparateur donné. Je répète, max est une méthode statique qui est une collection. C'est une collection كتعطيها واحد الكومباراتور كتعطيك le maximum ديال la collection suivant l'ordre donné ou défini par le comparateur donné, CMP. Donc انايا je dois définir بعدا واحد la structure اللي غيكونوا فيها des produits, les produits ديال la liste. Donc pour chaque produit غتكون le produit, la quantité commandée. Produit, quantité commandée غناخدها ب QTS. دونك نقدر ندير اون ليست ولا شي حاجه. دونك انا ملي خدامين قلت نديرو شي حاجه جديده غنخدم بلو سيت. دونك تلاحظوا شنو هو تشوفوا شنو هو لو سيت و جو في جوستيفي علاش خدمت بلو سيت واخا ماشي شي حاجه اللي ضروريه. سيت ديال ديال كوموند اس est égal à new 3 7. دونك كيما كرييت واحد لا ماب غنكريي واحد سيت. داكور. سيت هو واحد لا ستركتور دو دوني représenté par exemple par un arbre binaire bicolore عاوتاني un arbre binaire de recherche bicolore لي لا كارactéristique ديالها هي ان ما كتقبلش لي دوبلون. في لو سيت ما يمكنش يكون عندي دو زيليمون اللي عندهم لا ميم فالور لي واحد ايكولز الاخر. داكور. ما يمكنش يكون عندي جوج ديال لي كوموند اللي كيتساواو باغ اكزومبل هنا كيتساواو يعني كيتساواو بلو كود يعني بلا ميثود ايكولز. داكور. دونك سي اوتيل علاش حيت انا لو سيت ما محتاجش يكون عندي بور ان برودوي لا كونتيتي كوموندير صافي كاين صافي واحد. ما غاديش نعاود ولا معاود بزاف المرات بزاف لي كوموند ما غاديش نعاود بور شاك كوموند داك لو برودوي لا كونتيتي كوموندي ليه غتبقى تعاود لا ميم شوز غتبقى تعاود لو ميم كود ولا ميم كونتيتي كوموندي في لو ريجستر كامل. داكور. دونك كنستعمل ان سيت باش نحيد هادشي ولكن تقدروا تخدموا بون ليست ماشي مشكل هذا. دونك في لو سيت كنديروا كاينه عاديه كيما كنديروا في لي ليست. دونك شنو كندير في لو سيت؟ Donc je parcours for each pour chaque commande c'est le registre S كان ajouter فيها واحد la commande جديدة. La commande جديدة correspond شنو à un produit. Donc le produit il est commandé في la commande C. Donc get code puisque commande donc خاصني un code وخاصني la quantité. La quantité غتكون un nom qui correspond à la quantité commandée, la quantité totale commandée du produit اللي كاين في هاد لا كوموند سي. دونك باش نعرف غنخدم QTS. دونك QTS شنو غادي نعطيها؟ غنعطيها لو كود هذا لو كود ديال لو برودوي. داكور. وغادي تقلب ليا شحال من مرات كوموند وتعطيها ليا. داكور. دونك باش نغوتورني خصني نغوتورني لو كود ديال داك لو برودوي. دونك كندير ريتيرن ديريكتومون خصني نستعمل ماكس. دونك ماكس باش نخدم بها كندير collections.max نعطيها اون كوليكسيون. دابا نعطيها لو سيت اللي هو اس وغادي نعطيها ان كومباراتور كي فا كومباري سويفون لي شنو هنايا لي نومبر de quantité commandée. D'accord. Donc dès que le nombre stocké fait la deuxième composante de la commande liée quantité. Donc il va comparer les commandes qui fait le set suivant les quantités dialogue. D'accord. Donc pour chaque commande il dit un code la quantité totale commandée. D'accord. Donc il va traiter ou il va définir l'ordre suivant les quantités dialogue les commandes. Donc pour ce faire c'est une lambda expression par exemple. Donc il a un donc puisque c'est un comparateur, donc on va donner une implémentation des compare au moyen de liste de lambda expression, les classes anonymes. Donc je vais utiliser une lambda expression par exemple. Donc il y a une commande C1, C2. Tu vas exécuter pour les comparer. On va dire C1.get quantité moins C2.get quantité. D'accord. هادشي اللي غادي نقول ليه. ابري ملي غادي هاد لا ميثود هادي شنو غتورني ليا لو ماكسيموم. دونك غتورني ليا واحد لا كوموند خاصني لو كود انا ديال لو برودوي اللي كنت كوموندا بزاف. دونك لا كوموند فين لو كود ديال لو برودوي فين كاين في جيت كود. دونك الله ما نكونش نسيت شي حاجه هنايا تكونوا فهمتوا سورتو هذا هو المهم عندي انايا ملي كنت فاهمو ماشي ننسى شي حاجه. ابري عندي لا ميثود فلتري. دونك غادي نفوت يمكن 20 دقيقه مي صافا. دونك حيت كنشرحو كنخدمو او ميم طون كنت كنخدم
الا كنت واحد فيكم كيخدم وكنفهم مزيان غادي يطيح عليه في ما عرفتش شحال ديال الوقت بالزربه. دونك ابري il faut faire une méthode qui va filtrer. هادي حاجه سهله. دونك حين درنا شي حاجه بحالها دونك retourne le registre qui contient les commandes de l'instance courante li la quantité ديالهم les commandes اللي فيهم une quantité ما بين Q1 et Q2 c'est tout. باش نخدموا بهادشي غادي نخدموا بان بريديكيت. on doit définir un prédicate ونخدموا به. بريديكيت هو اللي كيتيستي على اون كوموند واش لا كونتيتي ديالها ما بين Q1 et Q2 سي تو. دونك بابليك يعني شي حاجه ما صعيباش بويسكو كنقدروا نفهموا لا كيسيون كيفاش محطوطه نقدروا نجاوبوا عليها. هادشي اللي خاصكم ديروا في بالكم. الا فهمتوا لا كيسيون لوجيكمون تقدروا تجاوبوا عليها par la programmation. Donc je dois définir un predicate. Donc predicate donc c'est importer predicate bien sûr. انا ما غاديش نامبورتي تندخل لي دي او غير l'importation nécessaire. predicate على commande نسميها p est égal. Donc predicate un table lambda expression. D'accord. Un table lambda expression on a هاد المره بلي كلاس انونيم تاب كلاس انونيم. دونك new predicate دونك ندير بحال هكذا وندير هكذا. خصني ندير اون implémentation ديال لا ميثود ابستريت اللي كاينه في predicate اللي هي تيست. دونك خصني ندير public boolean test. شنو كتيستي على شنو؟ على اون كوموند سي. كتشوف واش لا كوموند ريتيرن كتشوف لا كوموند واش لا كونتيتي ديالها خصها تكون كبر او ايغال من Q1 اي سي بوين get quantité خصها تكون صغر ستريكتومون من Q2. دونك هادشي اللي كدير لا ميثود تيست. دونك انا فين تحلات لا كولاد هنا شحلات هنا. دونك خصها تسد هنا ب 1 بوين فيرغول. دونك هذا لو موين ديال لي كلاس انونيم بيان سور باش نوعوا واحد شويه. Après, je vais filtrer. Qu'est-ce que je vais filtrer? Je vais parcourir toutes les commandes. On va créer un registre R est égal new registre vide qui va contenir le résultat. On va retourner sur le chat. Ou bien sûr, le parcours, je vais ajouter au registre R donc les commandes qui satisfont de la condition, de le prédicat. Donc, je vais dire if le prédicat ou P, donc contient la méthode c'est test, if P.test. C'est, c'est true. Donc, je vais dire R.add, add non, add C. On a ajouté le registre une commande liée à C. C'est tout, on va retourner R. Donc, c'était facile. J'espère que j'étais clair. Sinon, on va faire directement ce qu'il y a. Donc, la facturation, il y a public list, double, facturation. Il faut créer une liste de prix des commandes présentées par un registre de telle sorte que le IM élément de la liste soit le prix de la IM commande du registre. D'accord. Utiliser F défini par lambda expression function. D'accord. Donc, on résume les comptes bras. On dit le nombre de commandes. Pour chaque commande, on dit le prix qui correspond à la commande. Donc, le prix ou le prix unitaire dit le produit. Le code qui est la commande fois la quantité de la commande. Donc je dois produire la liste qui contient les prix. La liste est conférée à la taille de le registre où l'élément de la IM position de la liste correspond au prix de la IM commande du registre. Donc c'est libre réunion. Donc je vais dire donc public dire liste donc liste 900 E double facturation. Donc pour la facturation, je vais créer une liste de double L est égal new. انا كيعجبني نخدم array list ما عرفتش علاش. new array list la taille ديالها غتكون لا taille ديال لو registre. Donc le registre la taille ديالو on va la récupérer par هاد السايز هادي. d'accord. Donc شنو غادي ندير خصني نحسب خصني نديفيني اون فونكسيون اللي كنعطيها اون كوموند كتورني ليا ان دابل. دونك غادي نشوفوا شنو كدير هاد لا فانكشن. خصني نفهموا شنو كدير بعدا. كنعطيها اون كوموند كتورني لي واحد الدابل. دونك كنعطيها اون كوموند كتورني ليا لو بري ديال لا كوموند. دونك باش تورني لو بري ديال لا كوموند خصها تشوف لا كونتيتي كوموندي فو لو بري يونيتير ديال لو برودوي. لو بري يونيتير ديال لو برودوي كاين في لا ماب بري في هاد لا ماب هادي. دونك بور لافوار غادي نستعملوا اون ميثود اللي سميتها get كتعطيها لا كلي وكتورني لك لا فالور. دونك هاد فانكشن شنو غادي تاخذ غنديفينيوها بور اون لامدا اكسبريسيون. غتاخذ اون كوموند سي وغتورني ان دابل. دونك داك لو دابل غيكون هو سي بوين get quantité
غنشد لا كونتيتي ديال لا كوموند غنضربها في لو بري يونيتير ديال لو برودوي كوموندي. لو برودوي كوموندي البري يونيتير ديالو فين كاين في بري بوين get. دونك في لا ماب get شنو خصنا نعطيوها؟ خصنا نعطيوها لو كود ديال ان برودوي باش تعطينا لو بري يونيتير ديالو. لو برودوي اللي بغيت انا لو كود ديالو فين كاين في سي بوين get كود. دونك هادشي اللي غادي نديرو. دونك ناخذ اون كوموند تعطيني لا كونتيتي ديال لا كوموند في لو بري يونيتير ديال لو برودوي كوموندي. دونك وغادي نستعمل فور ايتش عاوتاني فور ايتش كوموند سي دون لو ريجستر. دونك ال غادي ناجوتي فيها شنو؟ اجوتي فيها ان دبل اللي كوريسبون لاش عندي لا فونكسيون اف، عندي اف فانكشن. دونك لا ميثود ابستريت اللي فيها هي اون ميثود سميتها ابلاي كتاخذ واحد لا كوموند وكترجع ان دبل. دونك انا بغيت نستوكي ان دبل خصني نعطي اون كوموند. دونك خصني ندير ابلاي اون كوموند فين كاينه هي لا كوموند اللي كاينه في الريجستر هي سي. دونك ولا جو لاجوت ا لا فين. دونك غادي يكون داكشي باغ اوردر غيكون انسيري. داكور. دونك في الاخر جو ريتورن ال. دونك ابري عندي اف دون هاد اف دون هادي شنو كدير؟ ستوك دون اف لي زانفو ريلاتيف او كوموند دون ان ريجستر اون بار لين سو فورم. دونك هنا نشوف ستوك دون ان فيشي. دونك برينت رايتر. دونك برينت رايتر جيسبر كو ما نسيتوش هادشي. برينت رايتر هو واحد لوشي بور écrire dans une sortie. Donc une sortie غتكون سوا ان فيشي سوا لا sortie ستاندار اللي هي l'écran. دونك تعطينا ان فايل. دونك ديما ندير هنايا برينت رايتر. دونك ما تنساوش ان البرينت رايتر حتى هو داك لو كونستركتور ديالو كي جينيري اون اكسبسيون. دونك نديرو تراي كاتش. دونك ندير اوتبوت ايتيغال نيو برينت رايتر اف. بيان سور انا جو بونس كو غادي نكون درت بزاف الاخطاء ديال الكتابه باسكو كنكتب بلا ما كنردش البال. كاتش نقدر دابا ندير هنايا اكسبشن بلا ما ندير فايل نوت فاوند اكسبشن. ندير هنا system.exit واحد. الا ما لقيتيش الفيشي فين تكتب خرج ما تكتب والو. دونك ندير هنا output.je ferme je ferme la sortie. D'accord. Donc stocke dans les informations relatives aux commandes. Donc pour chaque commande dans le registre شنو كنكتب في output كندير بوين برينت الين كنكتب شي حاجه. شنو هي الحاجه الاولى؟ خاصني نكتب في الاول لو كود دو برودوي. دونك سي بوين get كود ها هو. ابري ندير واحد لاسباس. ابري غادي نكتب لا كونتيتي ديال لا كوموند. دونك سي بوين get كونتيتي. ابري غادي ندير واحد دو بوين. ابري غادي نكتب واحد لو بري يونيتير. دونك لو بري يونيتير غيكون في بري بوين get كاين في لا ماب. غادي نعطي سي بوين get كود كيما درنا قبيله. هذا هو لو بري يونيتير. après avoir affiché le prix unitaire ندير واحد لاسباس واحد اخر كيما بغاو هما ونافيشي لو بري توتال. لو بري توتال فين كاين في اون ليست. دونك لا ليست شناهي هي ديك لا ليست ديال فاكتوراسيون. دونك جو دوا créer une liste. دونك liste ديال table elle est égale à facturation. هكذا. دونك il va appliquer facturation عطيني لا ليست. دونك لا ليست شنو غادي ندير؟ لا ليست خصني نافيشي. دونك ندير باردون هذا خصو يكون برا لا بوكل. هذا خصو يكون برا لا بوكل غادي يخدم برا اكس. دونك هنا puisque je vais afficher un élément par élément de la liste غادي ندير واحد لانديس. ندير واحد الانت اي هنايا اي اب غيكون كتساوي 0. وقت ما افيشيت شي حاجه بيان سور غادي يدير اي بلس بلس. وهنايا غادي افيشي ليا ال بوين get اي. دونك ال بوين get اي غادي يغوتورني لو بري ديال لا كوموند. دونك هادشي اللي كاين في لا كلاس commande. On va passer à la classe test. La classe test contient le main pour tester le programme. Et باش عرفنا واش شدينا داكشي كامل اللي درنا ولا لا. Voilà. La classe test شنو فيها le main. Donc supposons les chemins pdata. Donc un fichier qui contient les prix des produits. Cdata un fichier qui contient les commandes du registre. Donner la suite des instructions. Créons le fichier résultant de l'appel de la méthode afda. Donc غادي نكتب بعدا داكشي اللي كاين. دونك ما ننساش باكيج سميتو تيست
كاينه اون كلاس سميتها تيست غتكون فيها واحد لا ميثود سميتها main public static void main string donc c'est créer un registre vide. Après avoir créé le registre vide, je dois remplir la map des prix. Donc pour remplir la map de prix, je dispose de la méthode abstraite créer prix. Donc en utilisant le nom de la classe créer prix. كنعطيها واحد الفايل نو فايل fichier des prix où سميتو p.data. Si on remplit le registre les commandes, donc il y a la méthode d'instance qui s'applique sur le registre R, donc r.créer tout simplement. Quand tu as un fichier les commandes, new file, c.data, c.data فين كاينه وغادي créer يعمر le registre les commandes à partir du fichier c.data. Après, pour afficher dans un ou la créer un fichier résultant اللي فيه داكشي كامل اللي بغيت نافيشي غادي ندير c'est une méthode d'instance bien sûr, donc c'est en utilisant une instance. كندير نعطي واحد الفيشي اللي بغيت يخرج فيه الريزلت نعطي r.data يعني pour résultat.data. دونك غادي يكونوا peut-être des problèmes d'importation هنايا غنحاول امبورتي داكشي اللي خاص هنا import java. دونك كاين java.util هي pour داكشي الاخر دونك فايل كاين يمكن في io je pense point étoile d'accord l'importer java.util ما عرفتش شنو غادي يكون هنا صعيب علينا امبورتي عرفتي علاش حيت استعملنا بزاف د الحوايج دونك غادي امبورتي java.util.étoile امبورتي java.io.étoile ما عرفتش واش ديك فانكشن داكشي فين كاينين ما عقلتش فين كاينين يمكن كاينه في import java.util.functions يمكن فانكشن ياك شي حاجه بحال هكا يمكن شنو اخر من غير فانكشن استعملنا برينت رايتر جو بونس راه هو هذا كاين في اي داك بريديكيت وداك الشيء ما عرفتش لا امبورتيت java.util واش غادي يخدم ولا لا. استعملنا اللينك ليست كاينه في java.util map يمكن import java.util يمكن .map صافي امبورتي java.util نشوفوا. المهم دو توت فاصون داكشي اللي خاص لامبورطاسيون حنا ما غاديش يهمنا في الامتحان ما يقولكش امبورتي. دونك ندخلوا لهنا جي ديجا كريي دوك لو فيشي ما كاينش لي زيرور دونك كاين في الريجستر لو ريجستر فيه لي زيرور ديال لامبورطاسيون سيغ يقول لي هذه ما عرفتش شنو هي ما عرفتش شنو هي فانكشن هاد لامبورطاسيون ما كايناش. دونك غندير كونترول شيفت او هو غادي كاين فانكشن بلا اس غادي امبورتي داكشي لولو هادشي كامل خاص واش امبورتا. المهم ما كاينش دي زيرور دو كومبيلاسيون كاين دي زيرور غير ما امبورتيناش ما عرفتش سي تو. هنا ما كاينش ايرور هنا ما كاينش ايرور داكوغ. دونك لاحظتوا هادشي درناه في ما نعرف 35 دقيقه تقريبا 35 دقيقه ولا اكثر شويه. ان اكزامان ديال ساعه ونص في 35 دقيقه شي حاجه اللي سهله شي حاجه فيهم كاين دي كادو كثار هنايا تعكل شويه في هاد بي سي كاين فيه شويه المشاكل اللي يقدر تعكل فيه الواحد وصافي جو بونس. هنا بيتيت في الماين يقدر يتلف الواحد حيت ما كانش الواحد مولف كيتيست بالماين غادي يقدر يتلف سينو داكشي الاخر ماشي شي حاجه فريمون ساهل. جيسبر كو هادشي غي انكوراجيكم غتشوفوا بان الاكزامان ساهل تخدم في 35 دقيقه ولا 40 دقيقه دونك تقدروا تخدموه نتوما في لا ميم دوري. في الاكزامان تقدروا تخدموه في ساعه دونك تخرجوا في ساعه فرحانين ان شاء الله. دونك يكون هذه اخر فيديو في لي سيري دونك في هذا لو سيمستر هذا. دونك جيسبر كو لي فيديو نفعوكم كو فهمتوا. الا ما فهمتش شي حاجه ما ايزيتيش يدخل يسولني في فيسبوك سواء في لي كومونتير ديال لي فيديو سواء انبوكس يدخل يسولني غادي نجاوبوا الا قريت ان شاء الله لي كيسيون ديالكم.
Donc, je vous espère une bonne chance, un bon courage pour l'examen. نتلاقاو ان شاء الله في الدوزيام سيمستر.